السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. لو بتشوفوني لأول مرة، أنا دعاء حسن، بعمل فيديوهات لوصفات من مطبخي. والحقيقة ان النهاردة مش هنعمل مع بعض وصفة واحدة بس، لا، هنعمل مع بعض 6 وصفات مختلفين من الفول. كل وصفة طعمها أحلى من التانية، وكمان كل وصفة أسهل من التانية. مش هنتكلم كتير، تعالوا بينا نشوف مع بعض أول وصفة. طاسة على النار فيها شوية بسيطة جدا من الزيت، تقريبا معلقة. أول ما يسخن هنزل عليه بكام قطعة من السجق. وصفات الفول دي أنا مش هقول فيها مقادير، لأن كمية الفول اللي هنستخدمها تختلف من حد للتاني. أنا هقول بس الفكرة، وانتم تعملوا بالمقادير اللي تناسبكم. شوحت السجق شوية على النار بالشكل ده، ونزلت عليه بحبة واحدة من البصل متقطعة مكعبات. شوحهم مع بعض لغاية ما البصل كده يبقى لونه شفاف. وهنزل عليهم بحبة واحدة من الفلفل متقطعة مكعبات، وهقلبهم تقلبتين 3. وهنزل عليهم بحبة واحدة من الطماطم متقطعة مكعبات، وهقلبهم مع بعض لغاية ما يتبلوا. في الوقت ده هبدأ أنزل عليهم بالملح حسب الذوق طبعا، ورشة من الكمون. وأول ما الخضار يدبل هنزل عليه بالفول. وهقلبهم مع بعض كده 5 دقايق، الفول يسخن وياخدوا من طعم بعض، وهرفعه من على النار على طول. وبالهراسة أو الشوكة ههرسه كده هرسة بسيطة. وأنزل عليه بنص كوباية من البقدونس، وكمان حبة واحدة صغيرة من البصل متقطعة مكعبات، وهقلبهم مع بعض، وهنزل بيه في طبق التقديم. وده كان الفول بالسجق، مش هقول لكم طبعا على طعمه رائع قد ايه. نروح بقى للوصفة التانية. حلة على النار فيها معلقة كبيرة من الزبدة أو السمنة. أول ما هتسخن هنزل عليها بمعلقة كبيرة من الثوم المفروم، وأول ما الثوم كده ريحته تطلع بس كده هنزل عليه بنص كوباية من الكزبرة الخضراء المفرومة، وهقلبهم مع بعض لغاية ما الثوم لونه يصفر. الوصفة دي بقى هنعمل فيها الفول مهروس. نزلت بالفول وهبدأ أتبله بملح، كمون، جنزبيل بودر،
ليمون، وهقلبه تقلبتين 3. الفول بس يسخن وارفعه من على النار على طول. وده كان فول بالثوم والجنزبيل، جربوه طعمه هيعجبكم جدا. نروح بقى للوصفة الثالثة. طاسة او حلة على النار، هنزل فيها بحتة من اللية مفرومة، اللية اللي هي بتاعة الخروف، وهسيبها على النار. اول ما تسيح كده زي ما انتم شايفين، هنزل عليها بحبة واحدة من البصل المتقطع مكعبات، اشوحهم مع بعض. اول ما البصل يكون لونه شفاف، انزل عليه بحبة واحدة من الفلفل متقطع مكعبات، وتقلبتين 3. وهنزل عليهم بحبة واحدة من الطماطم متقطعة مكعبات، وهسيبهم على النار. وابدأ اديهم الملح والكمون. وتقلبتين كده وانزل عليهم بالفول. واول ما يسخن اهرسه كده بالهراسة او بالشوكة، او لو حابين تسيبوه زي ما هو كده حب براحتكم. بعد ما الفول سخن وهرسناه، هعمله هنا بقى فحمة مولعة، وهنزل عليها بمعلقة واحدة من الزيت، وهنغطي على طول وهنسيبها تقريبا من 2 ل3 دقايق. وده كان الفول باللية، حقيقي فعلا طعمه اكتر من رائع. نروح للوصفة الرابعة. طاسة على النار، مش هحط فيها اي مادة دهنية خالص، هنزل فيها بشوية من الفول المهروس، عليه الملح، كمون، فلفل اسود، بابريكا، ليمون. وهقلبهم مع بعض. اول ما هيسخن انزل عليه بالزيت الحار، وفي طبق التقديم هنزل عليه بشوية من الطحينة. من اسهل الوصفات، وناس كتير جدا بتفضل الفول بالزيت الحار او الزيت العادي، وطعمه بيكون حلو جدا. هنروح للوصفة الخامسة. طاسة على النار، فيها معلقتين من الزيت، واول ما يسخن هنزل عليه باللحمة المفرومة المتعصجة، عليها حبة واحدة من البصل متقطعة مكعبات، عليها حبة واحدة من الفلفل متقطعة مكعبات،
وهقلبهم مع بعض تقلبتين 3. وهنزل عليهم بالطماطم متقطعة مكعبات، وهقلبهم وهسيبهم على النار يتبلوا شوية. انزل عليهم بالملح، كمون، فلفل اسود، واقلب. وانزل عليهم بالفول بتاعي. هقلبه معاهم لغاية ما يسخن وارفعه من على النار. انزل عليه بنص كوباية من الكزبرة الخضراء المفرومة، وهنزل بيه في طبق التقديم. وده كان الفول باللحمة المفرومة، طعمه حلو قوي قوي. واخيرا الوصفة السادسة، طاسة على النار فيها معلقتين من الزيت. اول ما يسخن انزل عليه بحبة واحدة من البصل متقطعة مكعبات، عليها حبة واحدة من الفلفل متقطعة مكعبات. والمفروض كمان اني احط فلفل حار، بس احنا ملناش في السبايسي. عليهم حبة واحدة من الطماطم متقطعة مكعبات. اسيبهم يتبلوا براحتهم. وهنزل عليهم بالملح، كمون، فلفل اسود، كزبرة ناعمة، واقلبهم مع بعض. وهنزل عليهم بالفول، وهعمل للفول ده طشة هتخلي طعمه في حتة تانية خالص، اكتر من رائع. طاسة على النار فيها معلقتين من الزيت. اول ما هيسخنوا هنزل عليهم بمعلقة صغيرة من الثوم المفروم، واول ما الثوم يصفر هجيب عندي معلقة كبيرة من عصير الليمون، عليها معلقة كبيرة من الخل، وهنزل بيهم على الثوم. يغلوا غلوة واحدة بس، وانزل بيهم على الفول. كمان هنزل عليه بنص كوباية من الكزبرة الخضراء المفرومة. وكلوا بقى احلى فول اسكندراني ممكن تاكلوه في حياتكم، وبالهنا والشفا. اتمنى الوصفات تكون عجبتكم، وتدعموني باللايك والشير، وتشتركوا في القناة، وتفعلوا زر الجرس. واشوفكم في وصفات تانية كتير من المطبخ. دعاء حسن.